ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين كلا لو تعلمون علم اليقين عين पे कलकला नहीं होता عين पे कलकला नहीं करना दोबारा كلا لو تعلمون علم اليقين كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم ثم لتسألن يومئذ عن النعيم सीन पे भी कलकला नहीं करना ثم لتسألن ثم لتسألن يومئذ عن النعيم يومئذ عن النعيم عن النعيم عن النعيم صدق الله العظيم